Formation interne spéciale sous ça, formation pharmacie, donc le parti الثانية اللي هي transformation produit. donc باش نشوفوا مع بعضنا les produits pharmacie. باش نشوفوا أول حاجة الكتالوج نتاعنا، الكتالوج جديد اللي هو spécialité. donc يظل كلكم خديتوا الكتالوج نتاعكم، كلكم vous avez commandé le catalogue. باهي اللي مازال ما تكمنداش يتكمندا. donc les catalogues ils sont disponibles في الميزون فارماسي. كيما تشوفوا ألوان زاهية، ألوان نتاع الصيف. نون سيبون البراني حتى الداخلاني مزيان برشا نتاع الكتالوج نتاعنا. علاش؟ خاطر نلقاو فيه بوكو دو نوفوتي، حاجات جدد برشا. نلقاو فيه دي زوفر دي بروموسيون. لي بروموسيون هذوما اللي باش تعاونكم برشا في الخدمه نتاعكم. سيتادير باش تعاونكم في الفون، باش تعاونكم في الريكروتمون، باش تعاونكم في لي تشالنج اللي حكى عليهم سي عبد الله. دونك توا نركزوا مع بعضنا. زيد فما ان اوتر كادو اللي باش نسالوا اون كيستيون بعد وتجاوبوا عليها صحيح تاخذوا ان دوزيام كادو. دونك باش نبداو نحكيو على لي بارفان. كيما تعرفوا فارمازي وفرت لنا مجموعه نتاع العطور، مجموعه نتاع برفانات نسائيه ورجاليه. دونك توا باش نحكيو على لي بارفان فام اللي هي تخص جميع الاذواق، معناتها العباد الكل تنجم تلقى الذوق نتاعها في لي بارفان فارمازي. الميكرو سافا يسمع؟ داكور. باهي دونك لي بارفان فارماسي اللي نلقاو فيهم دي بارفان غورمون، معناتها دي بارفان سكري، برشا عباد يحبوا لي بارفان سكري. نلقاو لي بارفان انتونس اللي هما قويين، دونك دي بارفان كي سون بريتون اللي يشدوا بالكدا. ونلقاو لي بارفان فري اللي هما لسيف. زاده فما برشا عباد يحبوا لي بارفان الخفيف اللي تبدا ريحتهم مفرشكه. دونك باش نذكروا اللي عندنا دو بارفان جدد، دو نوفوتي في الكتالوج نتاعنا جديد اللي هما جينا وموتو. Donc les deux parfums هذوما نحب نقول لكم اللي هي سي لا نوفيل جينيراسيون. دونك الجيل الجديد نتاع لي بارفان فارماسي اللي هما تصموا باش انهم يدوموا اكثر، باش ريحتهم تقعد اكثر وتشد مده اطول، مده نهار كامل. دونك لو بارفان جينا سي ان بارفان فلورال. سي ان بارفان فلورال اللي هو فري للعباد اللي تحب الريحه المفرشكه، للعباد اللي تحب الريحه الفريش. وعندنا موتو اللي هو سي ان بارفان اورينتال فلورال، معناتها il est présent قوي بالكدا و en même temps خفيف مفرشك، و il est présent يقعد طول النهار هو وجينا. نذكروا بالأوفر. دونك عندنا اوفر في لي بارفان نسائيه. كي تشريو اي عطر نسائي، معناتها كي تشريو اي بارفان فيمينا باش تتمتعوا بغراتويتي. تكمنديو لو فيرني، دونك لو فيرني مات اللي هو لاميتيست اللي نمرو 07. دونك لونو مزيان برشا، سي اون كولور فيولي برون مزيانه برشا بور لي سواري بور لا روسيت اي تو. باهي نتعداو توا لي بارفان اوم. دونك في لي بارفان اوم كيف نلقاوهم حسب الاذواق الكل، حسب الاعمار الكل، يشدوا بالكدا انتونس، وفما خفيف وفما زاده لي بارفان فلورال. دونك عندنا البريف وايت اللي هو اخر بارفان، دونك اخر عطر رجالي عندنا اللي هو سي ان بارفان فري و انتونس على فوا ويشد بالكدا. عندنا اون بروموسيون واللي هي تخص لي بارفان نتاع الرجال. دونك شنو هي البروموسيون هذيا؟ فاش تتمثل؟ كي تشريو اي بارفان رجالي، معناتها كي تشريو اي بارفان بور اوم تكمنديو الثاني باش تتمتعوا بتخفيض قيمته 25%. كي تشريو اي بارفان رجالي اي بارفان اوم تكمنديو الثاني باش تتمتعوا بتخفيض قيمته 25% على البارفان الثاني. فوالا. تو نشوفوا لي بروموسيون اللي تخص لي بارفان اوم ولي بارفان فام. عندكم كي تشريو لو بارفان نانف، معناتها اي وحده منكم باش تعدي في الكوموند نتاعها لو بارفان نانف، تعدي كوموند على البارفان اميزنج باش تتمتع بتخفيض قيمته 50%. دونك اي وحده منكم ولا اي واحد منكم باش يعدي لو بارفان نانف يتكمندا معاه لو بارفان اميزنج باش يتمتع بتخفيض قيمته 50%. عندنا اون اوتر بروموسيون اللي يعدي لو بارفان سينيورا سفير. دونك اي وحده منكم او اي واحد منكم باش يشري لو بارفان سينيورا سفير يتكمندا معاه البارفان الثاني اللي هو سينيورا بير باش يتمتع بتخفيض قيمته 50% زاده. دونك جو كوا 50% سي تري انتريسون معناتها في الاوفر نتاعنا. عندنا لا تروازيام اوفر اللي هي تخص لي بارفان بور لي زون. دونك العطور الرجاليه. اي واحد منكم او اي وحده منكم باش تاخذوا لو بارفان سينيور اوبال تعدي معاه تتكمندا لو بارفان سينيور جيد باش تتمتع بتخفيض قيمته 50%. دونك نعاود
اي واحد ولا اي وحده فيكم باش يعدي لو بارفان سينيور اوبال يعدي معاه لو بارفان سينيور جي باش يتمتع بتخفيض قيمته 50%. عندنا اون اوتر اوفر اللي تخص لي بارفان رجال قبل ما نمشيو لي روج اليف. دونك هذايا اي واحد يعدي بارفان رجال باش يتمتع بتخفيض قيمته 25% على البارفان الثاني. دونك لو بارفان لو موان شير، لو بارفان اللي هو ارخص. بيه تو نشوفوا مع بعضنا لي روج اليفر، لي روج اليفر فارمازي. شكون جرب لي روج اليفر فارمازي؟ كلكم جربتوه، اش قولكم فيهم؟ دونك لي روج اليفر فارمازي يضاهيو الماركات العالميه في لي روج اليفر، خاطر اي وحده منكم باش تلقى لو بوزوان نتاعها الحاجه اللي هي تحب عليه. كاين وحده تحب ان روج اليفر مات، معناتها مات ما يتنحاش من فمكم، يقعد يدوم نهار كامل، ما فيهش بريونس، ما فيهش لمعه، يلقاه في لي روج اليفر فارمازي. اي وحده منكم تحب على ان روج اليفر منه يكون علاج للشفايف و ميم طون روج اليفر يجمل بيه الشفايف نتاعو، يلقاهم زاده في لي روج اليفر فارمازي. اي نبداو بالروج اليفر ونحكيو عليهم بالواحد. نشوفوا لو بيبي ليبستيك. دونك لو بيبي ليبستيك اللي هو التكستور نتاعو مات، معناتها ما فيهش لمعه. اش معناتها مات؟ معناتها روج اليفر كي تحطو على شفايفك ما تلقاش فيه بريونس. مات زاده يخلي الروج اليفر يدوم اكثر، يدوم مده اطول ومده اكثر، ما يتنحاش اوباك، يقعد كي تاكل بيه كي تشرب بيه ما يتنحاش من شفايفك. اما يمتاز بحاجه، دونك يمتاز بانه يتكون على SPF 15، معناتها نلقاو فيه حامي ضد اشعه الشمس 15. شنو يعمل الحامي ضد اشعه الشمس؟ فما عباد تلقى شفايفهم فراجيل سونسيبل على الاخر، والا عندهم قابليه انهم باش يزرقوا. دونك الاس بي اف 15 يحمي الشفايف من العوامل الخارجيه هذوما. باش نشوفوا مع بعضنا زاده المات ليبستيك. دونك المات ليبستيك اللي هو سي ان روج ليفر مات، نلقاو فيه بليزيور تانت، معناتها كل واحد وذوقه، اللي يحب الغامق اللي يحب الفاتح الالوان الترابيه. دونك نلقاو بليزيور ريفيرونس فيه. لو روج ليفر مات ليبستيك كيف سي ان روج ليفر مات، ما فيهش لمعه ما فيهش بريونس، يغطي الشفايف و او ميم طون ما يتنحاش، معناتها يقعد اوباك نهار كامل وما يتنحاش من شفايفنا. نشوفوا لو ترو كولر. دونك عندنا لو ترو كولر اللي هو يختلف على لي روج ليفر الاخرين مات. الترو كولر شنو؟ سي ان روج ليفر هيدراتون مرطب، يرطب ويغذي الشفايف نتاعنا بالكدا. دونك العباد اللي تحب لمعه تحب بريونس في لي روج ليفر، تحب تكستور كريموز معناتها تكون كي الكريمه، دونك ينجموا وقتها ياخذوا الترو كولر. عندنا لي روج ليبستيك اللي يرضي جميع الاذواق، معناتها فما عباد تحبوا نص منه يقعد مات ومنه هيدراتون فيه شويه لمعه. دونك هذوما يتجهوا الى الروج ليبستيك اللي هو سي ان سيمي مات، معناتها الفيني نتاعو لي بودري اما او ميم طون نلقاو فيه هكا اللمعه البسيطه والهيدراتاسيون. نشوفوا توا مع بعضنا لي مات ليكيد ولي غلوس. دونك المات ليكيد نلقاو فيهم زوز. عندنا المات ليكيد ليبستيك الفيلفيت اللي نلقاو فيه لو بلو ميديكا، وعندنا المات ليكيد ليبستيك نورمال اللي ما نلقاوش فيه بلو. دونك شنو الفرق ما بيناتهم هذوما زوز؟ الفرق هو في الترتيب، في معناتها القدره نتاع الترتيب. الفيلفيت نلقاو الي بلوز هيدراتون، يرطب اكثر ويغذي اكثر الشفايف. هذا العباد اللي عندهم مشاكل في شفايفهم متشقين والا يكونوا فيهم قشره، دونك ينجموا يستعملوا المات ليكيد فيلفيت. والعباد اللي ما عندهمش سو بروبليم ينجموا يستعملوا المات ليكيد ليبستيك، اما او ميم طون ينجموا يغذيو شفايفهم من داخل. فما عباد يقول لك مثلا يشيح لي برشا، نجموا يغذيو شفايفهم ان بوم اليف ومن بعد يستعملوا المات ليكيد ليبستيك. دونك يدوم نهار كامل ما يتنحاش اوباك ووتر بروف زاده يريزيست لو، معناتها حتى بالماء ما يتنحاش لو مات ليكيد ليبستيك. والمات فيلفيت نجموا كيف نستعملوه، يقعد يدوم نهار كامل اما يغذي شفايفنا بالكدا. عندنا لي بيور غلوس. لي بيور غلوس اللي هما تكستور اخرى مخالفه، سي اون تكستور بريونت فيها لمعه للعباد اللي لوجوا على لي غلوسي، دونك ينجموا يتجهوا الى البيور غلوس. نشوفوا توا لي ماسكارا. دونك كيفاش تختاروا لي ماسكارا نتاعكم جينيرالمون؟ دونك كل واحد يختار الماسكارا نتاعو سيلون الشفره نتاعو. فما عباد عندها شوافر قصار دونك تحب تطولها، فما عباد عندها شوافر ناقصين ما فيهمش فوليوم، دونك يستعملوا ماسكارا باش يزيدوا الكثافه للرموش نتاعهم. فما عباد عندهم طول وعندهم شوافر غزار اما ما عندهمش فورمه في شوافرهم، دونك العباد زاده عندهم ماسكارا معين ينجموا يستعملوه. دونك لي ماسكارا نتاعنا شنو؟
عندنا سكوندالاج، عندنا الميجا شوك، عندنا الاكستريم كيرل، وعندنا 3 دي افكت. دونك عندنا الاكستريم كيرل اللي هو يعمل الكورب، اللي يعمل الفورمه للعباد اللي شوافرهم غايد، دونك ما فيهمش فورمه ينجم يستعملوا الاكستريم كيرل يعطي اون كورب للشوافر نتاعهم. او ميم طون لا تكستور نتاعهم اللي ايبيس، لا تكستور نتاع الاكستريم كيرل اللي ايبيس معناتها ظاهره. تحبوا انتم ماسكارا ناتشوريل ولا ظاهر؟ ظاهر، فوالا. دونك فوالا هذه الاجابه نتاع العباد الكل، العباد الكل يحبوا حاجه ايبيس وظاهره. باهي نمشيو للميجا شوك. الميجا شوك اللي يمتاز بالبروس نتاعو، دونك البروس اللي اون سيليكون والتكستور نتاعو تري تري ناتشورال، يعمل ايفي سيلاسيل معناتها كل شفره بعيده على الاخرى، ما يعملش ان ايفي باكي، ما يخليش الشوافر مركزين في بعضهم. دونك يعطي الطول ويعطي الفوليوم او ميم طون، يعمل لنا لونغور لشوافرنا ويعطينا الفوليوم اللي حشتنا بها. دونك نمشيو زاده للسكوندالاج. سكوندالاج العباد اللي تعاني من شوافر ما فيهمش فوليوم، ماهمش كثيفين، معناتها ما عندهمش غزر في شوافرهم. دونك ينجموا يستعملوا سكوندالاج على خاطر يعمل الكثافه نتاع الرموش نتاعنا. عندنا 3 دي افكت. 3 دي افكت شنو يعمل؟ كل شيء، فوالا. دونك سي ان تروازونان، يعطينا الفوليوم، يعطينا الكثافه لشوافرنا، يعطينا اللونغور الطول اللي نحنا حشتنا بيه، و ميم طون يملى الفراغ المناسب. معناتها فما عباد تعاني ما بين الشفره والشفره تلقى بلاصه فارغه. دونك ينجموا يستعملوا 3 دي افكت على خاطر يعبي اكل البلاصه الفارغه هذيك. بيان سور من غير ما ننساو الكوربوسيل نتاعنا. دونك لو كوربوسيل فرمازي اللي هو نستعملوه حسب رايكم وقتاش، قبل ولا من بعد الماسكارا؟ بعد. لا شكون قال قبل؟ شكون قال بعد؟ باهي. دونك ها نفسر لكم علاش هو قبل ماهوش بعد. دونك الريكوربوسيل نستعملوه على شوافر شايحه. علاش؟ خاطر كي نستعملوا الماسكارا ومن بعد نستعملوا الريكوربوسيل نكسروا الشوافر نتاعنا. سي بور سا لازم شوافرنا نضاف شايحين نستعملوا الريكوربوسيل نتاعنا باش نعطيو بيه الفورمه، ومن بعد نستعملوا الماسكارا اللي نحنا حشتنا بيه. فوالا. دونك ما نستعملوش الريكوربوسيل قبل بعد، رانا نستعملوا قبل الماسكارا ومن بعد نستعملوا لو ماسكارا ديزيري نتاعنا. نتعداو توا لي فون دو تان. شكون يقول لي كيفاش تتم عمليه اختيار لي فون دو تان؟ وي حاجه اخرى؟ حسب اللون الفون دو تان. وي زاده صحيح. فوالا. دونك نختاروا الفون دو تان تاعنا حسب حاجتي اللي هما اللون والنوعيه نتاع البشره، اكزاكتومون لا كولور دو بو نتاعنا اللي هي لون البشره وحسب نوعيه البشره نتاعنا. دونك ديما نختاروا تانت تكون قريبه لون البشره نتاعنا باش تبدا البشره نتاعنا ناتشوريل. نجموا في الشتاء نفتحوا بدرجه وفي الصيف نغمقوا بدرجه، على خاطر في الصيف واحد يتعرض للعوامل الخارجيه ويتعرض لاشعه الشمس. دونك ما نجموش نعملوا اون كولور تكون فاتحه افتح من لابو نتاعنا. حسب نوعيه البشره زاده. دونك البشره الدهنيه اللي زيت عندها الفون دو تان نتاعها، والبشره الجافه عندها الفون دو تان نتاعها، والبشره الماتور معناتها المترهله كي تكون غولاشي عندها زاده الفون دو تان نتاعها، والحساسه والديزيدراتي عندها زاده الفون دو تان نتاعها. اول حاجه باش نبداو نحكيو اللي هي تصير ليتاب الاولانيه قبل الفون دو تان اللي هو الفي فيكس برو. دونك لو برايمور. لو برايمور نتاعنا شنو يعمل؟ لو برايمور سي فوالا باس دو تان اللي هو يتماشى مع جميع انواع البشره. دونك يتماشى مع العباد الكل، اللي البشره نتاعو دهنيه يمشي معاه، اللي بشره جافه يتماشى معاه، اللي بشره حساسه زاده يتماشى معاه. دونك البشره الدهنيه شنو يعمل؟ يسكر المسامات، يخلي الفون دو تان يدوم مده اكثر، ما يخليش لابو تتعرق، ويعطي ان ايفي باهي برشا ومزيان برشا للفون دو تان تاعنا. البشره الجافه جينيرالمون كي تبدا بشره جافه شنو يصير؟ تشقق. برافو. دونك تشقق تعمل قشور. سي بور سا لازمنا نغذيوها من الاول، نعملوا لها حاجه هيدراتونت باس دو تان باش ما تشققش، باش ما تعملناش القشور، باش الفون دو تان يكون اجمل واحسن عليها. كيف دونك البشره الحساسه الى بروتيج يعمل لها الوقايه. كي بشره تكون مترهله معناتها اون بو ماتور اللي تكثر فيها التجاعيد والخطوط الدقيقه وتبدا مترهله لابو، كيف لو برايمور يعبي الغولاشمون ويعبي التجاعيد والخطوط الدقيقه. معناتها العباد الكل ينجموا يستعملوا البرايمور. البرايمور نتاعنا شكون ينجم يقول لي يتماشى مع جميع انواع الفون دو تان فرمازي ولا مع الفي فيكس برو كها؟ باهي. دونك في فيكس برو
الفي فيكس برايمر يتماشى مع جميع انواع الفون دو تان فارماسي. ما يتماشاش مش خاطر اسمه في فيكس برو سيتادير برايمر مي سيتادير ما نستعملو كان مع الفي فيكس برو. راهو هو سي ان برايمر وترونسبارون وباس دو تان دونك نستعملوه مع لي فون دو تان فارماسي الكل. داكور؟ باهي نبداو نحكيو بالفون دو تان. عندنا ستيمات. ستيمات اللي هو مجعول للبشره الدهنيه والبشره المزدوجه، معناتها لابو غراس لابو ميكس. العباد اللي البشره نتاعهم تزيد، العباد اللي البشره نتاعهم تتعرق، العباد اللي المسامات نتاعهم واسعه، دونك ينجموا يستعملوا ستيمات. العباد اللي في بلاصه عندهم بقايع تزيد وبقايع تتعرق والبلايص الاخرين يكونوا شايحين شوي، دونك هذه بشره مزدوجه ميكس، ينجموا يستعملوا زاده ستيمات. ستيمات من شنو تتكون من مكونات معدنيه اللي هي تسكر المسامات اما تخلي باقي البشره نتاعنا تتنفس. نتعداو توا لهاي بيرفورمانس. شكون ينجم يقول لي لهاي بيرفورمانس مع شكون يتماشى؟ ها؟ تو تيب دو بو. اي هو مع تو تيب دو بو. قولي. برافو. دونك ايفيكتيفمون الهاي بيرفورمانس تتماشى مع جميع انواع البشره. وتتماشى خاصة مع العباد اللي البشرة نتاعهم مترهلة، دونك لابو ماتور اللي عندهم شوية تجاعيد، عندهم شوية خطوط دقيقة، دونك تكبس لابو تشحتها وتغطي هكا التجاعيد والخطوط الدقيقة. تتميز زادة بأنها تتكون من SPF 15، دونك SPF 15 اللي هو حامي ضد أشعة الشمس، وتتميز بأنها ووتر بروف، معناتها الريزيست لو، كي نتعرقوا ما تتنحاش، حتى بالماء في البحر في البيسين ما تتنحاش زادة لهاي بيرفورمانس. دونك نحكيو توا على الفي فيكس برو. الفي فيكس برو اللي هو سي ان فون دو تان كوفرون، معناتها يغطي ويوحد لون البشره بالكدا ويخبي جميع العيوب. يتماشى الفي فيكس برو مع جميع انواع البشره. اللي يحب على تغطيه كامله، دونك تغطيه كامله وشامله، يستعمل الفي فيكس برو. الفي فيكس برو يتميز بانه فيه مكونات ما تعكسش الضوء، دونك لا كوفرونس نتاعو تكون تغطيه بالكدا وما يعكسلناش الضوء في وجوهنا. نتعداو توا البيبي والسي سي. شكون ينجم يقول لي البيبي والسي سي شنو الفرق ما بيناتهم؟ السي سي فيها انتياج والبيبي لا معناتها لا بروتيكسيون. وي بي عطاو نشوفوا توا مع بعضنا البيبي والسي سي شنو الفرق ما بيناتهم، والبيبي لشنو والسي سي لشنو. دونك البيبي هو سي ان بوم هيدراتون، عباره على كريم هيدراتون للاستعمال اليومي، معناتها نجموا نستعملوها كل يوم باش نمشيو للخدمه، باش نمشيو اي قضيه نجمو نستعملوا البيبي نتاعنا. فيها SPF 15 حامي ضد اشعه الشمس 15 اللي هو كافي في الشتاء اما ماهوش كافي في الصيف، معناتها في الصيف دو بريفيرونس نستعملوا ليكرون سولير نتاعنا ومن بعدو نستعملوا البيبي نتاعنا. البيبي il est très hydratant en même temps يقوم بدور الفون دو تان، معناتها يغطي العيوب اللي موجوده في الوجه ويوحد لون البشره. اما في SPF 15 وفي زاده كميه كولاجين، معناتها العباد اللي يحبوا يلغبول لابو نتاعهم زاده فيه كميه كولاجين. اما السي سي فيه كميه اكثر من الكولاجين من البيبي، هذا الفرق ما بيناتهم. البيبي نجمو نعطيوها للعباد اللي عمرهم من 15 سنه الى ما فوق، باغ كونطخ سي سي نجمو نعطيوها من 25 سنه الى ما فوق. علاش؟ خاطر فيها كونتيتي نتاع كولاجين اكثر. كيف السي سي. سي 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 اون كولور كونترول، معناتها تتحكم في اللون. العباد اللي عندهم يعانيوا من دي بروبليم تاع دي تاش برون، عندهم بلايص بقايع في وجوههم، دونك ينجموا يستعملوا لو سي سي على خاطرها تتحكم في اللون نتاع البشره. او ميم طون نلقاو فيها ان اس بي 25، معناتها تتمتع بحامي ضد اشعه الشمس 25 اللي كيف في الصيف دو بريفيرونس نحطوا قبله ايكرون سولير ومن بعد نستعملوا السي سي نتاعنا. دونك هذوما الفون دو تان. نجيو توا نحكيو على لي فيرني. دونك جربتوا كلكم لي فيرني كيما لي روج ليفر. دونك توا صيف، وقايت نتاع الصيف، وقايت نتاع واحد يتلهي بظوافر يدي بظوافر ساقيه. عندنا فارمازي وفرت لنا دي كولور نتاع فيرني على الاذواق الكل حسب الاعمار الكل يعملوها، معناتها دي زادوليسونت ينجموا يعملوها، صغيرات ينجموا يعملوها، كيف ما تضرلناش الاظافر نتاعنا. دونك عندنا لا جام جلوسي اللي هي التكستور نتاعها عباره على جيل، معناتها كي مشينا ليستيتيسيان وعملنا جيل في يدينا، دونك تعطي ليفي هذاك، سي ان ايفي يكون اوباك وفيها كان لا بريونس هذيك، لا بريونس اللي هي مزيانه برشا. عندنا لا جامات اللي هي لا كولور نتاعها اوباك، دونك كي نحطوا الفيرني في ظوافرنا ما نلقاوش فيه حتى لمعه.
عندنا لا جام نيود. دونك لا جام نيود اللي هي العباد الكل يحبوها خاطر الالوان دونك براتيك على الاخر والناس الكل يحبوها. معناتها نجموا نستعملوها في دي سواري، ماشيين للخدمه، ماشيين اي مناسبه عندنا نجموا نستعملوا فيها لا كوليكسيون نيود. دونك باش نحكيو عاده على نوفوتي. دونك عندنا نوفوتي في لي فيرني اللي هي سي ان سوان فورتيفيون بور لي زونغل، معناتها علاج للاظافر. السوان فورتيفيون هذايا من شنو متكون؟ المكون الاساسي نتاعو هو الكالسيوم. دونك يتكون من الكالسيوم. شنو يعمل؟ يعالج الاظافر نتاعنا ويقوم بالوقايه نتاع الاظافر، يخليهم صحاح، يخليهم ما يتكسروش، يخليهم ما يعملوش هكا دي دوبلومون، معناتها يتشقوا، يطلع ظفر فوق ظفر ويتشقوا اظوافر، ما يخليش هكا ظوافر ستريي. دونك ستريي سي ان ديبو نتاع شامبينيون، يبداو الظوافر فيهم خطوط خطوط، هكا الخطوط اللي يخليو الظفر بلو فراجيل. دونك هو يقوم بالوقايه نتاع الاظافر نتاعنا. كيفاش تكون طريقه الاستعمال نتاعو؟ معناتها نجمو نستعملوه وحده، نخليوه نهار ولا نهارين، نعاودو نحيوه ونعاودو نستعملوه مره اخرى. ونجمو زاده نستعملوه كباز قبل الفيرني. دونك نعملو الفورتيفيون نتاعنا على لي زونكل، ومن بعد نعملو لا كولور اللي نحنا حاجتنا بها في ظوافرنا، نخلي هكاكا الظفر يخليه يكون معناتها محمي يكون فوالا مخبي الظفر، ما توصلوش العوامل الخارجيه. دونك يكون صحيح، يخليه بلو سوليد، ونحطوا فوقه اي فيرني نحنا نحبوا عليه. دونك يقوم بدور الوقايه ويقوم بدور العلاج او ميم طون. توا باش نشوفوا لي سوبر برومو ايتي. دونك عملتوا عليهم طلع لي سوبر برومو هذوما في الكتالوج، فهمتوهم؟ باهي. دونك عندنا البرومو الاولانيه اللي هي تتمثل دونك في التوب كوت مات اللي عندنا. دونك التوب كوت هذايا باش تتم عمليه استعماله. دونك لو توب كوت يتحط فوق الفيرني، اي فيرني حطيته يولي الفيرني نتاعك مات، ما فيه حتى بريونس. كيف يقوم بالوقايه نتاع لي زونغل نتاعنا، معناتها عباره على باز ترونسبارون بور لي زونغل. دونك التوب كوت هذا كي تشري واحد تكمند الثاني يجيك بلاش، معناتها تاخذه غراتويتمون، تاخذ زوز في سوم واحد. عندنا اون اوتر بروموسيون اللي هي عن نوار كابس، لي فيرني نوار كابس كي تاخذ ثلاثه تشريهم ثلاثه تتمتع بتخفيض قيمته 60%. دونك ثلاثه تاخذهم 5 دينارات. دونك عندنا لا ترويزيام بروموسيون اللي هي على على الباك كامل نتاع نيل ار اللي نعملوا بها ديكوراسيون بور لي زونغل نتاعنا. كي ناخذوا الباك كامل نتمتعوا بتخفيض قيمته 50%. دونك عباره كي ناخذوا 4 نخلصوا سوم 2 اكاهاو. نجيو توا للباك نتاعنا الرابع اللي هو الذي يتمثل في تروس دو ماكياج هيلو بيوتيفول. نلقاو فيها دي اكسسوار دو ماكياج. دونك نلقاو فيها السيليكون اللي نعملوا بها ليبونج اللي نعملوا بها الفون دو تان نتاعنا. نلقاو فيها تاي كريون اللي نبريو بها لي كريون نتاعنا نتاع لي ليفر نتاع العينين. نلقاو فيها الريكور بوسيل اللي كنا نحكيو عليه. نلقاو فيها لي بوشوار اللي تسهل لنا عمليه وضع الايلاينر. دونك برشا عباد يلقاو صعوبه في وضع الايلاينر نتاعهم، دونك لي بوشوار هذوما يسهلوا لهم عمليه وضع الايلاينر. دونك لو تو هذايا كي ناخذوا لو باك هذايا كامل نتمتعوا بتخفيض قيمته 30%. دونك على الباك كامل ناخذوه تخفيض قيمته 30%. نتعداو توا للبيرسونال كير. دونك باش نتعداو للجام الجديده اللي هي لا جام كوكولو. دونك سي اون جام للصيف توا سبيسيال ايتي هذايا. شنو هي المكون الاساسي نتاع لا جام هذي؟ دونك المكون الاساسي هو نواه كوكو. دونك كلنا نعرفوا نواه كوكو كيفاش يغذي البشره، يعطيها لمعه، يعطيها تغذيه ويعطيها ترطيب. دونك وقتاش نجموا نستعملوه؟ سورتو كي نعوموا مثلا بعد العومه يولي البدن الجسم نتاعنا يولي مشهب، يولي ديزيدراتي، ناقص ترطيب، ناقص ماء. نجموا زاده نستعملوها من بعد الدوش. دونك خاطر فيها بوم بور لو كور اللي نجموا نستعملوه بعد الدوش. يعطي لقه مزيانه برشا بور لو كور نتاعنا كي نبداو خارجين. دونك يعطينا لمعه في الجسم، يعطينا ريحه مزيانه برشا زاده. دونك ريحه نواه كوكو. شنو نلقاو فيها لا جام هذي؟ نلقاو فيها جيل دوش. دونك جيل دوش نغسلو بيه. نلقاو فيها ان سبراي بروميزاتور اللي هو معطر للجسم. نلقاو فيها كريم بور لي مان اللي نستعملوها لترطيب ايدينا. ونلقاو فيها ان بوم بور لو كور اللي هو مشغول زاده لترطيب الجسم. دونك هذيا سي لا جام كوكولو جديده. نتعداو توا لا جام نيتوايونت. لا جام نيتوايونت اللي نلقاو فيها 3 سورت نتاع لي نيتوايون. دونك لي نيتوايون اللي هو حليب ينحي المكياج نتاع العينين ونتاع الوجه او ميم طون. دونك نلقاو 3 انواع.
نلقاو واحد اللي هو بالقارص دونك بالسيترون، ونلقاو فيه زاد الفيتامين او اللي هو الفيتامين او يحمي البشره من العوامل الخارجيه وما يخليهاش تتعرض لاشعه الشمس لا بوليوشن. والسيترون اللي هو يسكر لنا المسامات وما يخليش البشره تزيد. دونك هذايا مجعول للبشره الدهنيه، العباد اللي البشره نتاعهم دهنيه تزيد ينجموا يستعملوا لو ديماكيون هذا لو نيتوايون اللي هو بالسيترون والفيتامين او. نلقاو لو دوزيام اللي هو بالورد، الورد اللي مجعول للبشره الجافه، دونك العباد اللي البشره نتاعهم شايحه ينجموا يستعملوه. ونلقاو اللي بالكونكومبر، دونك هم البشره العاديه اللي معناتها اللي ما تعاني من حتى بروبليم، والبشره المزدوجه الميكس. دونك هذوما لي 3 نيتوايون. نلقاو فيهم زاده بروموسيون، كي تشريو نيتوايون من لي نيتوايون هذوما وتعديو كوموند في الثاني من نفس الريفيرونس تتمتعوا بتخفيض قيمته 20%. معناتها كي تشري اي نيتوايون من لي نيتوايون هذوما وتعدي كوموند في الثاني اما يكون من نفس الريفيرونس نتاعو، معناتها نفس اللي خديته، تتمتعوا بتخفيض قيمته 20%. واضحه لا بروموسيون؟ تري بيان. دونك توا نتعداو لا غام ليب بيتر اللي هي سو سون دي بوم بور لي ليفر، دي بوم نغذيو بيهم لي ليفر نتاعنا، سورتو لي ليفر كي يبداو شايحين يبداو متشقين، سورتو توا في الصيف تصير لنا مونك نتاع الماء، دونك الشفايف تشيح، الشفايف ال سو ديزيدرات. دونك كيما قلت لكم قبيله زاده تنجموا تستعملوا البوم قبل لي مات ليبستيك باش ما يشيحوش شفايفكم، دونك تعملوا اون هيدراتاسيون بور لي ليفر ومن بعد تحطوا فوقه. لي بوم هذوما نلقاو فيهم بروموسيون. كيفاش هي البروموسيون؟ دونك كي تاخذوا بوم من لي بوم هذوما وتعديو كوموند في الثاني من نفس الريفيرونس، يكون نفسه من نفس الريفيرونس، تتمتعوا بتخفيض قيمته 20%. نتعداو توا لا غام كابيلير اللي هي لا غام اباس دو كيراتين، نلقاو فيها شامبوان، نلقاو فيها ماسك، نلقاو فيها سيروم ونلقاو فيها سبراي. شكون جربها لا غام هذه؟ برشا وفما ريزولتا باهيه. هو جينيرالمون راهو من الدوزيام ابليكاسيون نتاع لا غام هذيا كي تستعملوها صحيحه وكلها مع بعضها، دونك تعطيكم الريزولتا من الاستعمال الثاني. دونك لا غام كيراتين شنو تعمل اصلاح، دونك تصلح الشعر التالف وتعالجه، تعطي ترتيب، تخلي افي ليس، ترتب الشعر، سورتو الشعر اللي يبدا هيج والا يبدا بوكلي، دونك ترتبه، تعطي فيه لمعه وتعطي كميه التغذيه اللي حاجته به. دونك لو شامبوان نلقاو فيه لو ماسك، لو سبراي اللي هو واقي نستعملوها عباره على اكران. دونك عندنا لو سبراي اللي هو ثالث هذاك عباره على اكران للشعر، معناتها قبل العماء نجمو نستعملو قبل البحر، قبل البيسين، والا قبل لو بروشينغ، على خاطرو يحمي الشعر من العوامل الخارجيه. دونك هذايا لا غام كيراتين. لو سيروم نستعملوه وقت اللي نحبو، معناتها وقت اللي نحسو شعرنا شايح ومستحق التغذيه نستعملو لو سيروم. نتعداو توا لي ديفيرونت غام هذوما. دونك عندنا لا غام بيرك اللي هي سي اون غام مجعوله لتو تيب دو بو ولا تو تيب دو شوفو. سي اون غام معطره ريحتها مزيانه برشا. دونك نلقاو فيها جيل دوش للجسم، نلقاو فيها كريم بور لي مان، نلقاو فيها لي بور لو كور، ونلقاو فيها ان سبراي معطر للجسم والملابس نتاعنا. دونك اي نوع من انواع البشره ينجم يستعملها، ريحتها مزيانه برشا، سي اون اودور غورماند، ريحتها سكري ومزيانه. نلقاو فيها دي فروي خاطرها اباز دو فروي. نلقاو لا غام ويل دوليف اللي هي المكون الاساسي نتاعها زيت الزيتونه، دونك اللي هو الويل دوليف اللي يغذي البشره. دونك هذايا مجعول للعباد اللي يعانيو من بشره جافه، تكون البشره نتاعهم شايحه برشا، ينجموا يستعملوا لا غام دوليف. والعباد اللي شعرهم شايح زاده، دونك الشعر الجاف، والعباد اللي الجسم نتاعهم البشره نتاعهم جافه. دونك شنو نلقاو فيها؟ نلقاو فيها شامبوان، نلقاو فيها جيل دوش، نلقاو فيها كريم بور لي مان، دونك اليدرات لي مان، نلقاو فيها غسول نغسلو بيه يدينا، دونك موس بور لي مان، ونلقاو فيها لي بور لو كور اي بور لي مان. نتعداو توا لا غام لافونت، لا غام لافونت اللي كلنا نعرفوا اللي لافونت قداش تهدي. دونك جينيرالمون نحنا لافونت نستعملوها في دي تيزان، كي نستعملوها دي تيزان تهدي بالكدا اي لابيس. دونك لافونت كي نستعملوها في دي برودوي كوسميتيك نتاع دي سوان تهدي زاده البشره الحساسه. العباد اللي البشره نتاعهم حساسه ينجموا يستعملوا لا غام لافونت، هي مجعوله بور تو تيب دو بو، معناتها اي واحد ينجم يستعملها، مي سورتو العباد اللي البشره نتاعهم حساسه. دونك كيف نلقاو فيها لو شامبوان، نلقاو فيها كريم بور لي مان، نلقاو فيها ان جيل دوش، نلقاو فيها غسول لليدين، دونك اون موس نغسلو بها يدينا،
ou lait pour le corps et pour les mains en même temps. نمشيو توا لا جام او دو روز اللي هي بالماء الورد. المكون الاساسي نتاعها ماء الورد. دونك لشكون زعما لا جام هذه؟ شريحه للكل. هو صحيح للكل. اما شكون بالضبط؟ العباد اللي البشره نتاعهم تزيد، العباد اللي البشره نتاعهم دهنيه. علاش؟ على خاطر ماء الورد يمتص هكا الزيوت اللي موجوده، اصلا يسكر المسامات نتاعنا كي تكون محلوله، و ميم طون يعطي اكلا للوجه. دونك كلنا نعرفوا اللي الاو دو روز يعطي ان اكلا انورم، اشراقه ونضاره للبوم تاعنا. دونك من شنو تتكون لا جام او دو روز؟ دونك نلقاو فيها لوسيون ماء ورد، عباره على ماء ورد نجمو نمسحو به وجوهنا من بعد لو ديماكيون، والا نمسحو به وجوهنا حتى ونحنا ماناش ماكيي. علاش؟ على خاطر يرتح الوجه وينحي هكا الشوائب اللي تراكمت نهار كامل، يعطي اشراقه زاده الوجه نتاعنا. العباد اللي تعاني من الانتفاخ في العينين، دونك سورتو العباد اللي ما يرقدوش بالكدا، ولا العباد اللي يلبسوا دي لونيت، دونك العينين تنفخ عينيك، فوالا. دونك تاخذ دو كوتون ديسك هكا مدورين، تعبيهم باللو دو روز وتحطهم على عينيك، تخليهم مده 15 دقيقه 20 دقيقه، ينحي هكا الانتفاخ اللي يصير في العينين. نلقاو زاده فيها لا جام هذيا كريم دو جور، اون كريم هيدراتون اللي نجمو نستعملوها في الصباح قبل الفون دو دام تاعنا، ترطب، تعطي اشراقه، تعطي نضاره لابوم تاعنا، وتمتص هكا كميه الزيت اللي موجوده زاده وتسكر المسامات. دونك نلقاو فيها ان شامبوان اللي هو مجعول زاده للشعر المزيت، ونلقاو فيها لي بور لو كور نستعملو للجسم ولليدين زاده. نتعداو توا لا جام فارمازيمان اللي هي سي اون جام خصيصا للرجال. نلقاو فيها ان جيل نيتوايون للوجه، هو سي ان برودوي 3 ان 1، معناتها 3 في واحد، يستعملوه للوجه للشعر وللبدن. دونك الرجال يسون باريسو بوخالي، دونك برودوي واحد يستعملوا به كل شيء من شعرهم لبدنهم لوجههم. دونك الحاجات هذوما الكل يلقاو فيه زاده موسى غازي، معناتها موس يحطوها يحجموا بها لحيتهم. يلقاو جيل زاده، يلقاو ان افتر شيف اللي هو يصير بعد عمليه الحلاقه، بعد ما يحجموا لحيتهم يحطوا ان افتر شيف اللي هو يرطب ويسكر المسامات ويكلمي كان فما دي روجور ولا فما رياكسيون صارت من بعد عمليه الحلاقه. دونك سي اون جام خصيصا للرجال. نلقاو فيها حاجه جديده زاده اللي هو لو رولون انتي ترانسبيرون، دونك مزيل لرائحه العرق، اللي هو نوتر، ما فيهش ريحه، ما فيش لون، لا فيه ريحه، دونك يناسب الرجال الكل. نلقاو فيها زاده سيروم اللي هو مجعول للحيه والشلاغم. دونك سي على توا التوندونس على الاخر، الرجال الكل مربين اللحيه وعاملين شلاغم جينيرالمون. دونك ينجموا يستعملوا الزيت هذايا يخلي ريحه مزيانه ويرتب هكا اللحيه. نتعداو توا دكتور تونا. دونك دكتور تونا لا جام بارافارماسيوتيك نتاعنا اللي هي تعالج لي بروبليم اللي يصيروا في البشره. دونك نلقاو لا جام تيتري. لا جام تيتري اللي هي نلقاو دي برودوي خصيصا للوجه، معناتها البشره نتاع الوجه، ودي برودوي خصيصا للبشره نتاع الجسم نتاعنا. دونك شنو نلقاو فيها لا جام هذي؟ نلقاو فيها ان كلاي ماسك، نلقاو فيها غسول للوجه، نلقاو فيها كريم هيدراتون معناتها يستعملوها الكل يوم، بيبي كريم ولا جيت ديماكيون. دونك شنو تعمل لا جام تيتري وشنو المكون الاساسي نتاعها؟ المكون الاساسي نتاعها هو الزيوت الاساسيه نتاع شجره الشاي، معناتها المستخلصات نتاع شجره الشاي. شنو تعمل؟ اللي انتيسيبتيك معقمه، معناتها تعقم لي بكتيري، اللي انتي فونجيك معناتها تعالج جميع انواع الفطريات، اللي ديستيني للعباد اللي البشره نتاعهم تزيد برشا وعندهم حب شباب، يعانيوا من حب شباب والا لي سيكاتريس نتاع حب شباب، العباد اللي يعانيوا من شامبينيون في الفروه نتاع الراس ولا في الجسم والا في الساقين والا في الضوافر، اللي انتي فونجيك دونك تقتل الفطريات هذوما، للعباد اللي شعرهم مزيد والجسم نتاعهم مزيد دونك وعندهم حبوب حتى في الجسم نتاعهم، دونك تعالج جميع انواع لي بروبليم هذوما. تعالج زاده ليكزيما اللي هي الصفراء، وتعالج زاده الصدفيه. دونك الانواع نتاع الامراض الجلديه هذوما زوز هي تساعد على انهم تنحيهم. دونك عندنا لو كلاي ماسك. لو كلاي ماسك اللي هو سيتا ماسك نستعملوه من مرتين 3 في الجمعه، دونك من مرتين 3 في الاسبوع. عندنا لو جيل بوريفيون اللي هو نغسلوا به وجوهنا مرتين في النهار، مره في الصباح ومره في الليل. عندنا لا كريم هيدراتون.
لا كريم هيدراتونت اللي نستعملوها في الصباح والا قبل الفون دو تان وحدها والا قبل الفون دو تان. تشرب هكا الزيت اللي موجود في الوجه، دونك سورتو البشره الدهنيه، تسكر المسامات، لونها ترونسبارون ما فيهاش لون. نلقاو لو بيبي، دونك البيبي كريم نتاعنا اللي هي تعوض لو فون دو تان، سورتو العباد اللي لابو نتاعهم اكنيك معناتها عندهم هكا حب الشباب، عندهم البثور نتاع حب الشباب وعندهم لي سيكاتريس، دونك تعاونهم على لي سيكاتريس باش تنحاو، تعاونهم على حب الشباب باش يتنحى. دونك نلقاو فيها زاده لي لانجيت دي ماكيون اللي هما نجمو نحطوهم في ساكنه ونمسحوا بهم لو ماكياج، ولا حتى وجهنا يكون ماهوش ماكيي نمسحوا بهم وجوهنا. دونك نلقاو لو جيل دوش، نلقاو الغولان انتي ترانسبيرون اللي هي جديده، سي اون نوفوتي لا غام تيتري. نلقاو لو سافون، نلقاو الجولي، نلقاو البوم الصغيره اللي هي عندها نفس الدور نتاع الجولي اما لا كونتيتي اقل. نلقاو الاس او اس تيتري ونلقاو دونتيفريس. في لاغام تيتري عندنا بروموسيون اما هي تخص دكتور تونا الكل. دونك كي تشريو اي برودوي تيتري، اي برودوي تيتري تشريوه تتمتعوا بتخفيض قيمته 25% على 2 اس او اس تيتري. دونك تعديو كوموند فيهم وتتمتعوا بتخفيض قيمته 25% عليهم. نتعداو توا لا غام امانسيسونت، لا غام رافيرميسونت جديده، سي اون نوفوتي موجوده في الكتالوج نتاعنا. دونك سي اون غام شنو تعمل؟ حسب رايك؟ ضعف. فوالا. دونك الضعف نحي السيلوليت، نحي البو دو هونش. فوالا دونك فين في الكرش، في الافخاذ، في ليونش، في لي زافون برا اللي هما الزنود. دونك البلايص هذوما الكل يتراكموا فيهم لا غريس. وقتها نستحقوا على ان برودوي يعاوننا على التخسيس وتنحيت هكا الحاجات اللي خلفتهم لا غريس هذيا، دونك كيما سيلوليت وكيما البو دورانج. كيفاش نستعملوها الكام هذايا؟ دونك نستعملوا اول حاجه سكراب نتاعنا، دونك البودي سكراب اللي هو عباره على قماش للجسم. دونك نبداو تحت الدوش نستعملوه ونحنا بدنا مبلول تحت الدوش، ما نستعملوهش ونحنا بدنا شايح. دونك تحت الدوش يبدا البدن مبلول، ناخذوا غون دو تواليت او كيسه تكون ماهيش حرشه برشا، تكون شويه شويه، خاطر هو ديجا نلقاو فيه احرش، هو ديجا سي ان برودوي احرش، خاطر فيه لي غران نتاع الكافيين. دونك هو متكون من الكافيين اللي هي مجعوله باش تنحي الغريس الزايده، تحرق البرويل لا غريس. دونك نستعملوه او موفمون سيركولير، بحركات دائريه على البلايص اللي نحبوهم يضعفوا، معناتها الكرش، الافخاذ، لي زافون برا. دونك اي بلاصه تحب يتنحى منها الغريس تعمل عليها بحركات دائريه. بعد نشلو بدنا، نخرجوا من الدوش، نشفوا بدنا بالكدا ونستعملوا البودي جيل نتاعنا. البودي جيل شنو هو باش يعمل لكم؟ باش يحرقكم من الاول شوي، ما تخافوش، إلي أون تران داجير، معناتها قاعد يقوم بالدور، قاعد يقوم بالليفي نتاعو. يقعد مدة 5 دقائق 7 دقائق، يعمل ان بتي بيكوتمون، معناتها شوية حريق صغير اللي هو قاعد يذوب في الكريس وقاعد يعطي في الليفي نتاعو، ومن بعد يتنحى البيكوتمون هذاك يتنحى. دونك ما نحيوهش، ما نشلوهش بالماء، يقعد في البدن. نلبسوا حوايجنا، معناتها نجموا نرقدوا سورتو في الليل البدن كي يبدا اون روبو يعطي ليفي نتاعو اكثر. دونك نجموا نلبسوا حوايجنا ما يتمسخوش على خاطر ليفي نتاعو ماهوش مزيد، سي با ان برودوي ويلو، معناتها ما يزيدش. دونك كيما قلت لكم الاستعمال يكون من الاول البودي سكراب اللي هو القماش تحت الدوش والبدن مبلول، ومن بعد البودي جيل اللي هو نستعملوه والبدن شايح. به دونك البودي سكراب نجموا نستعملوه مرتين 3 في الجمعه مش اكثر. باغ كونطخ البودي جيل نستعملوه كل يوم، كي نستعملوه كل يوم ما يقلقش. باغ كونطخ الكوماج اللي نعملوه للبدن هذاك نستعملوه مرتين 3 هكا في الاسبوع. كيف نذكروا في البروموسيون دكتور تونا اللي عندنا، كي نشريو اي برودوي دكتور تونا نعطيو كوموند في 2 اس او اس تي بي باش نتمتعوا بتخفيض قيمته 25%. به نجيب توا لو بارفان دوريي، دونك اللي هو الكونفور ستيل. دونك شنو هذا؟ هذا شيتو منه ولا لا؟ طلبوها عباد ولا؟ فوالا دونك اي اكزاكتومون، خاطر لازمكم تعرفوا شنو يعمل بالضبط وشنو هي قيمته باش تعرفوا تبيعوه وتعرفوا انهم العباد كيفاش تحبوهم فيه لو برودوي هذا. لو برودوي هذايا شنو يخلي العبد، شنو يخليه عقله يكون خير، معناتها يكون غولاكسي،
ما يخمم في حتى شيء، يرخي الاعصاب، بدنه يكون مرتاح، دونك يرقد فاسيلمون. جينيرالمون يظهر لي اي امراه تونسيه تخدم ولا في الدار ما ترقدش بالكدا، النوم يكون متقطع وماهوش مسترسل هكا، ولا يكون المخ يخدم، يكون البدن نتاعو، دونك ما نرقدوش بالكدا. كي نرقدوا بالكدا شنو غيصير؟ نصبحوا من الغدوه في الصباح المخ يخدم خير، البدن خير، الفونكسيون خير، البشره نتاعنا زاده خير. دونك اي بشره كي تكون ما صارش النوم بالكدا هكا المده المسترسله هذيك، البشره تصبح فاقده النضاره نتاعها، ما فيها حتى اشراقه، دونك كله داخل في بعضه. سي بور سا لو كونفور سليب باش يساعدنا ان نرقدوا بالكدا، باش تكون اعصابنا هاديه، إلو ريلاكس، باش نعديو هكا سوايع نتاع النوم نتاعنا هذوك مسترسله وبدنا يرتاح بالكدا. دونك كيف لا بروموسيون اللي نلقاوها في الدكتور تونا الكل، اي برودوي نشريوه نعديو في كوموند في دو اس او اس تيتري باش نتمتعوا بتخفيض قيمته 25%. نتعداو توا دونك لي دو باك هذوما، لي دو باك اللي تخص لي زيكران سولير، دونك لي برودوي سولير. دونك نلقاو الباك الاولاني اللي يتمثل كي نشريو 3 écrans solaires SPF 40 كي نشريوهم ثلاثه مع بعضهم نتمتعوا بتخفيض قيمته 40%. كي نشريو لي 3 écrans solaires SPF 40 نتمتعوا بتخفيض قيمته 40%. كي نشريو الباك الثاني زاده اللي هم 2 écrans solaires ومعاهم l'huile bronzante، دونك 2 écrans solaires SPF 50 ومعاهم l'huile bronzante اللي هي تبرنزي معناتها تعطينا لا كولور دوري مي اون ميم طون تعمل لا بروتيكسيون لا بو نتاعنا. دونك كيف كي نشريوه الباك مع بعضه نتمتعوا بتخفيض قيمته 40%. نتعداو توا الوايتنج كي ما تقوموش بالبروتيكسيون لوجهكم شنو باش يصير؟ ما استعملتوش هكا لي دو باك اللي وفرتهم لكم فرمازي، شنو يصير؟ فوالا لي تاش برون، يصير لنا لي تاش برون باش نعالجوهم، باش نعالجوهم بالوايتنج وبيان الوايت بلوس كوريكت. شنو فيه؟ شنو نلقاو فيها لا غام هذيا؟ نلقاو فيها ان سافون ونلقاو فيها اون كريم اكليرسيسونت هيدراتون. دونك كيفاش نستعملوه؟ نغسلوا بالصابون تاعنا مره في الصباح ومره في الليل، مرتين في النهار، ومن بعد نستعملوا لا كريم اكليرسيسونت على البقايا اللي عندنا فيهم دي تاش. بالنسبه للعباد اللي عندهم بقايا ديسبيرسي معناتها مش الوجه كامل يحبوا يفتحوا فيه، دونك عندهم بقايا يحبوا يبيضوهم ولا يفتحوا يوليو فرد لون هما والبو نتاعهم، يستعملوا جوست على لي تاش هذوما. بالنسبه للعباد اللي تحب تعطي اشراقه للوجه كامل، تحب لابو نتاعها تفتح الكل، تستعملها كلها ما يقلقش. اما هذا كي تبدا ما تكونش فيها دي تاش برون، خاطر شنو يصير؟ كي تفتح التاش برون ويفتح الوجه شنو يصير؟ ولي فوالا بلايص تقعد باقي فما الوجه والبلايص ماهمش كيف. شنو هي لا بروموسيون تاع دكتور تونا؟ كي تكمانديهم معاه اي برودوي دكتور تونا، داكور فوالا. نتعداو توا لا غام كالوندولا اللي هي العكس نتاع لا غام تيتري. لا غام تيتري قلنا موجهه للعباد اللي البشره نتاعهم دهنيه، اللي يعانيوا من حب الشباب، اللي عندهم المسامات نتاعهم محلوله. باغ كونطخ لا غام كالوندولا اللي هي المكون الاساسي نتاعها الكالوندولا، لا غام كالوندولا ديستيني للعباد البشره نتاعهم حساسه، دونك تبدا حساسه برشا، سورتو العباد اللي يعانيوا من مرض نتاع امراض البشره اللي يتسمى لاكوبروس. شكون يعرفها لاكوبروس؟ باهي هذه العباد اللي عندهم بشره حساسه برشا شنو يصير لهم؟ كي يكونوا في بلاصه سخونه يخرجوا لبلاصه بارده تصير لهم حموريه في وجههم. دونك انت عندك هكا ولي عندك شويه حموريه في وجهك، بليك انا نغزل لك وجهك احمر شويه، دونك كي تدخل بلاصه وتسخن عليك الوجه يحمر، سي اون رياكسيون نتاع بشره حساسه. دونك كيف العكس وبالعكس، كي تكون في بلاصه بارده وتدخل لبلاصه سخونه يصير نفس ليفي. دونك هذه هي البشره الحساسه شنو تعمل رياكسيون. البشره الشايحه دونك البشره الجافه، البشره الجافه نجمو ننصحوها باللاغام كالوندولا، علاش؟ على خاطرها تغطي وترطب البشره. زيدا فما لي بيكور دانسيكت نجمو نستعملو الجولي كالوندولا. من بعد ليبيلاسيون معناتها بوست ايبيلاتوار والا بوست غازاج، معناتها عند الرجال والا عند النساء بعد ليبيلاسيون والا بعد الغازاج نستعملو الجولي كالوندولا. دونك عندنا لا كريم دو جور، عندنا سليبينغ ماسك. سليبينغ ماسك شكون نستعملو؟ انا. كيفاش تستعملو؟ فوالا نحيه ولا تخليه؟ فوالا اكزاكتومون.
هو عباره على كريم دو نوي، ماهوش نوع من انواع لي ماسك اللي نحطوهم ويتنحوا ونشلوهم بالماء، هو عباره على كريم دو نوي. دونك نحطوه ونبيتوا به نخليوه يعطينا التغذيه والترطيب اللي وجهنا حاجته بيهم. دونك او ميم طون يعطينا اشراقه. الغدوه في الصباح نلقاو لابو نتاعنا نضيره وفيها اشراقه ومتغذيه ومترطبه بالكدا. دونك حاضره لاستقبال نهار جديد وعوامل خارجيه اخرين. باش نلقاو فيها لا جامو كالوندولا، نلقاو فيها الفيس واش اللي هو الغسول للوجه اللي نغسلوا به وجهنا، اللي هو ديستيني للعباد اللي البشره نتاعهم جافه والا حساسه. نلقاو فيها الفيس تونيك اللي هو التونيك اللي نستعملوه لوسيون نستعملوها جيل نيتوايون. نلقاو فيها الكريم دو جور. دونك الكريم دو جور اللي نلقاو فيها اس بي اف 15 حامي ضد اشعه الشمس 15. نلقاو فيها زيد سليبينغ ماسك اللي هو كريم دو نوي او ماسك دو سومي ماسك دو نوي. نلقاو فيها ان بودي لوشن اللي هو نستعملوه للبدن سورتو للنساء اللي تعاني من لي فيرجيتور من بعد الحمل وبعد الولاده. دونك يصير تغزير في الجلده، ينجموا يستعملوا هكا ليت كور كالوندولا ينحي لي فيرجيتور سورتو وهما غوز مش وهما ابيض، خاطر اذا ابيضوا تولي مده العلاج اطول واصعب. عندنا الشاور جيل اللي هو الجيل دوش نغسلوا به الجسم نتاعنا. عندنا زيدا كريم بور لي مان. لي كريم بور لي مان سي سورتو لشكون؟ فما عباد تعاني من ديتاش برون في ايديها اللي هو يتسمى شيب نتاع البشره، كيما شعر يشيب كيما البشره زيدا نتاع الجسم تشيب. دونك لي تاش برون هذوما اللي في اليدين يتنحيهم لي كريم دي مان كالوندولا. دونك نلقاو لا جولي اللي هي تمشي معنا للعباد الكل، دونك للعائله الكل من الصغار للكبار. تمشي للراجل معناتها بعد الغازاج، تمشي للنساء بعد ليبيلاسيون، تمشي باش تنحي لي فيرجيتور، تنحي لنا لي فيرجيتور، تنحي لي بيكور دانسيكت دونك تهديهم. شنو اخر جولي تعمل نحي لي تاش برون زاده، تعاوننا باش إنا نحيو لي تاش برون. اي هكا الكلاف الدسا اللي موجودين في الوجه ولا في الجسم تعاوننا الكالوندولا باش إنا يفتحوا ويتنحوا. نجموا نستعملوها اون التيرنونس راهم مع الوايتنج، معناتها كي نستعملوا لو سافون